Bon، ما كاش فينا اللي ما عنده صاحبه مريول، كاع عندكم صاحبكم مريول. Intro. Bon، المريول يجي على العام زهواني، على العام زهواني، جاي يبوجي، يضحك، يلعب، جاي actif. المريول عنده لبسته الخاصة. نبدو بالحاجة الاولى واللي هي الكاسكيطه، عمرها ولا يلبسها نيشان. مريولي مريولي معذبني. Bon، وعنده لاكوست، لاكوست باينة باينة باللي عنده لاكوست والتمساح والتقساح وراسه داير كل تفاح. وتينيسا، تينيسا باينة باينة، تينيسا بلا ما نهضروا عليها، واللي هي اريمي باغي دابسني وانا لابس ماريني، باغي دابسني وانا لابس ماريني. تلقاه دائما في الاحياء الشعبية. Oui صاحبي، كي داير صاحبي؟ غا لاباس الحمد لله. هضره درام جبتهم صحابي. واخا جبت درام، تا هضره جبت تينيسا. جبت تينيسا، بس عطيني درام الاولى اخي. واخا. درام الاولى. واخا لحظة. هاي شوال. والهمهم الوحيد هما المضامين. تلقاه يخرج مع 50 وحده ورايح يحوس على واحدة اخرى، ما قنعوش دوك 50، يبغي ينوع، ولو كان تريحها معاه يعطيك واحد السيناريو صرات له معاه وهذا يخلطها لك كاع يعقدك. تمشى خي وشوف سميه من بعيد خي. مقلشه ولا لا تغاب؟ مقلشه مقلشه، كتلبس سروالك حل وكاع تحولت رحت نجري عندها وتخرج لي عبير في النص. شكون عبير؟ عبير تاع البيو خي. كملت معاهم في زوج، قلت والله ما تبقى في القلب غير زهره. زهره تاع بطيمه تحمر ولا الخضر؟ تاع الحمر كيف الخضر؟ حلال هذيك ولا خير؟ تاع حلال هذيك غادي تزوجها، عقل على هضرتي. ها غادي تزوجها المرأة تاع وقتها، المرأة تاع وقتها هذه. ودركا نجيو للفيسبوك، الفيسبوك حاجة قاعدة أخرى. ها نبدو بحاجة الأولى اللي تأتيري، اسمه، يكتب لك اسمه ويزيد لك حدا مريول ويكتب لك واحد حروف إغريقية ويندوز يتلفها له. تلقى داير ال compte officiel. تعقل علينا خويا كيف compte officiel خيي، يعرفوك شتا الناس بمك وباك وامينه اللي كنت تخرج معاها العبد. وتحتها داير لك فرح تاع القلب وزوج خواتم وزوج قلوبه وزوج حبات كارز، وداير لك poste en couple avec فرح. راك en couple؟ اي قولي لي نلعبوا اكسون فيليتي. ايوا نخرج معاك واني لابسه pyjama rose، ولادنا نسموهم بناجي وبدره. كي تغسل عمري خانزه تاعي تي صاي، من اليوم نقول نعيط لك الخانزه تاعي، خانزه تاعي، انا الخانزه تاعي، خانزه تاعي من خانزه تاعك هاكا عمري خانزه تاعي. ايوا قولي لي صاي من اليوم تجي الباب يندار وكي تخرجي لك تشاوريني. على بالي الفايح تاعي انت ثاني. ها دخان تحبس عليا. شالو دخان تي تحبسي لي الدخان غادي نكمل معاك تي ما تحلى لا رشويت. شالو وري تفاح تقول لي كيما هاك تبرعك فاح، غادي نكحل عليك عند صحابك، غادي نفتحك عند صحابك الفاح. تفتحينا عند صحاب تبري قسما بالله غير نشكي بيك الفاحة القلايد شدني معاك. من اليوم غادي نفتحك عند صحابك هاد القلايد. كوبي كوبي ماش قد نهضر كوبي غادي نطيح. نرفتني خي نرفتني. ديرنا اغنية المنتظره. ما كانش خي، كانش اغنية المنتظره. اي ديرنا قنبلة الموسم. راني باغي نشرب ما عطاتنيش انا وصاري مكبس لي. Pause. هذا دخان. Stop smoking. لا للتدخين. تلقاهم يموتوا على الحرقة ويهضروا غير على الحرقة، وقاعد تقول السلام يقول لك بين حرق انا يا اخي، بين حرق. نهضر معاك كيف البلاد خي؟ البلاد مليحة، البلاد كيف البلاد مليحة، كيف البلاد هذا دير البلاد عطاتكم انت ما حوش، انت كيف ما حوش؟ علاه رانا شاد القلب علاه؟ Parce que ما قريت، باينة بلي ما قريت، باينة بلي ما قريتش، c'est vrai ما قريتش. حرك ولا لا؟ تحرك نحرك نحرك. كل واحد كل واحد قال لك الشاعر ياكلني الحوت وما ياكلنيش الدود. طقني طقني نحرق، خليني نحرق. شوالا اليوم نحرق، اليوم قال لك نلفت كابتيس نفق الشي ونحرق اليوم كحلة. زين نخمم شوية هذاك بالك نحل حانوت. والده صاحبي ما بقاتش تسمح فيها، ما واش حرقني الوالدة شدتني. تعرفني بلي نبغي الوالدة صاحبي. هذا هو الفيديو، لا فات الفيديو، وما تنسوش ضربوا طلع في الانستا، انستا اللي نحط الفيديو بزاف تما، ضربوا طلع في الانستا. وهذه هي peace out. عايزك كنت مش غير. تما ترك. اي كيما قلت لك خير. المهم شرفوني بغيت نفهمها ونشوف سميه خي. لا باتشيكا ولا دغاب؟ باتشيكا. اي كيما قلت لك خي. لا زيد دخل عليك. ما تشوفش كاميرا غنسيها. صح. ما كان في القلب غير سهره ولا شا قالوا. كون الزهرة تاع باطيمه تحمر الخضر. باطيمه تزرك في شي قلت لي بلاد مليحة. كيف بلاد ودي البلاد خايبين. دير.